بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا لوطومات واكو، يعني مع دو انتيريبتور و دو لامب، يعني جوج بولات تحكموا من هنا وهنا بروغرام. عندنا ترانسفورماتور يعني اللي كيدخل 223 فولت ويخرج 24 فولت يعني 24 فولت. عندنا ان البوله الاولى، ان غيمشي البوله الاولى وغيمشي البوله الثانيه. ال غيدخل هنا وغيدخل لهنا لهاد البلاصه هادي ياك، والروتور ديال البوله غيجي هنا، الروتور ديال البوله غيجي هنا. يعني هذا يعني يعني هنا اليمونطينا اشنو عطيناه 220 فولت، يعني عطينا النوتر البولات بجوج، الفاز عطيناه هنايا وعطيناه هنايا، ومن هنا الروتور الاول غيتلاقى مع هذا سميتها مع هذا الفاز، والفاز هذا غيتلاقى مع هذا الروتور ديال هاد البوله هادي شتيه. وهنايا راه غتخرج على 24 فولت، هنايا 24 فولت غتخرج 24 فولت 24 فولت غتخرج من هنا. هنا كا 2 كا 1 هذا لوطومات، هذا يعني فيه اصلا ترانسفورماتور. غتخرج من هنا هو كونيت، غتخرج من هنايا غتخرج خيط غيخرج من هاد البلاصه هادي، يعني دائما يعني الخيط الاحمر هو 24 فولت غيخرج ديال 24 فولت غيجي 14 هاد البلاصه الصفراء. والخيط الكحل غيتشانتا ما بين هذا وما بين هاد البلاصه هادي اللي هو 0 فولت، وغيمشي فين غيمشي لهنا، هو 0 فولت 0 فولت غيدخل لهنايا، ومن هنا الجهه الزرقاء غيدخل 0 فولت شتيه، وغيخرج من 13 وغيمشي لاش لهاد الساروت الاول، وغيخرج عاوتاني من هاد 14 هادي الصفراء وغيمشي للانتيربتور الثاني. هنايا غتخرج واحد بليس 24 فولت اللي جات دخلت هنايا، شتا راه جات دخلت هنايا شتا دخلت هنا وجات عاوتاني من هنايا دخلت لهاد الساروت وهاد الساروت. يعني هنا هذا ماشي ترانسفورماتور، سي ني با ان ترانسفورماتور، سي ان اوتومات. فهم دابا قلنا 0 فولت غتدخل من هنا، سمحوا لي لا عاودت هادشي هذا ناقص غتدخل هنا، وناقص غتخرج من هنا وغتدخل هنايا. هاهي راه كتبان لي 0 فولت هنا ياك، ومن هنا غتخرج من 13 وغتمشي لاش اس ان، يعني السلك غيتحكم في البوله الاولى، وغيخرج من 14 وغتمشي الاس 2. ومن هنا انت راه دخلات هنايا وخرجت من هنا ودخلت، ومن هنا غتمشي لاش غتمشي لهاد لوطومات هنايا هنا، وغتمشي لهنايا هاد البلاصه هادي. فاهمين؟ وقلنا هذا سميتو اللي دخل هنا 24 فولت، يعني زائد 24 فولت اللي هي هذه هي دخلت هنايا هاد البلاصه الحمراء خرجت بقات هنا. غتخرج من هاد 12 من 13 و 14 عاوتاني من هاد البلاصه هادي، هاد البلاصه الحمراء غتجي غتبرونش عاوتاني هنايا في الجهه الثانيه 13 و 14 غتبرونشها في الجهه الاولى. يعني هذا هنا كا 1 كا 2 يعني لوطومات، هذا لوطومات. وهنايا هذا دخلت ليه مثلا هنا دخلت ليه هنا ان، هنا ان عطى البوله وعطى المصباح الثاني، والروتور ديال البوله جا فهاد كا 2، والروتور ديال البوله الثاني جا في هاد كا 1 كا 1، والفاز يعني فاز واحد اللي كما قلت لكم قبيله غيجي لهنايا، وفاز غتعطي لهاد البوله الاخرى، يعني باش تاليمونطي به فاز واحد تاليمونطي بهاد البوله هادي، ونوتر واحد غتاليمونطي بها البوله. مفهومه دابا؟
On a ici 24 volts. Nous avons ici le neutre, le 0 volt et le plus volt. 20 plus 24 volts. Ici le 0 volt va rentrer ici dans la place bleue, il y a la place zarqa, et va rentrer dans le 0 volt ici le bleu. Ensuite, ce même 0 volt va sur le ici, il va sur son automate ici. Ensuite, il va sortir de numéro 13 un 0 volt. Va sur le bouton poussoir. Le numéro 14, il va sortir un fil pour le S2. يعني هادو الروتورات كيجيو من هنا من 13 ل 14. Le plus 24 volts va sur le bouton poussoir 1, le bouton poussoir 2. Ensuite, il va rentrer dans ici la place rouge et il va sur le 24 volts. Il va sortir de 13 et de 14. 13 d'ici va dans l'automate ici. Le 14 va sur l'automate ici. Ici nous avons le neutre de 120 volts. Le neutre va alimenter la première lampe et la deuxième lampe. Le retour de la lampe va sur K1. Le deuxième retour va sur K2. Le phase va sur ici, à la place de retour. Et la deuxième phase va sur la place du retour de la lampe. Pour alimenter la lampe. Ici c'est le retour 13-14, c'est le retour qui va sur les deux interrupteurs et le 14 va sur le deuxième interrupteur. Comme on a ici, on a fait un plus 24 volts sur SE et S2. Ensuite on a alimenté ici, 24 volts. Ensuite ils ont sorti d'ici, au 13-14. Vont ici et le 14 va sur ici. Donc, et voilà le programme. Relais K1, K2. Ça veut dire K1, K2, la lampe. Voilà le programme. S1, S2, les deux boutons qui vont commander ces deux lampes. يعني هذا هو الاوتومات واغ. يعني بحال هكا كنبرونشيو جوج بولات. هنايا ها 0 فولت شتي ها هو دخل هنا خرج من هنا ودخل 0 فولت الزرقاء. ومن هنا اليمونطا هاد البلاصه هادي هاد راه 0 فولت. الروتورات 13 و 14 جا واحد هنايا و 14 جا لهنا دال السوارت بجوج ياك. ومن هنا هاهي بليس 24 فولت جات لهنايا هاد البلاصه الحمراء وتشانتات عاوتاني البلاصه الحمراء وخرج يعني جوج خيوط خرجوا من هنا 13 و 14 جا 13 جا لهنايا و 14 جا لهاد البلاصه هادي. ومن هنا خرجت 13 جات هنايا 14 نفس جات لهنايا البوطه. وهنا راه النوتر عطى البوله الاولى والثانيه والفاز عطى البوله عطى لهنايا وعطى لهنا يعني البوطه الاولى والبوطه الثانيه. والروتور ديال البوله جات شانته هنا يعني مع هذا الفاز هنا. والروتور ديال البوله الثانيه جات شانته هنا مع هذا الفاز هذا. يعني هذا كيتسمى هنا K1 K2 يعني هذا هو الاوتومات. هذا اوتومات مع هذا نيت. وهذا البروغرام ديالهم. هنا K1 K2 ها ما K1 K2 S1 بروغرام S2 S1 S2 يعني S2 دونك هذا هو الاوتومات واغو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير.